إضراب النساء في إيسلندا عن العمل. مسألة عادية، كيطالبوا بالمناصفة في الأجور وفي الحد من التعنيف النفسي والتحرش الجنسي، ولكن إضراب عن العمل في البيوت اليوم كامل هذا مثير للدهشة في بلد متحضر ومتقدم. Et pourtant ça existe. والجدير بالذكر أن حتى رئيسة الوزراء كتنضم لهذا الإضراب. باش كيطالبوا؟ كيطالبوا أولا وقبل كل شيء بمنع ديك الجملة اللي كيقولوا جميع الأزواج كنساعد الزوجة. هما كيقولوا أن الزوج ليس بزائر أو ضيف باش يساعد، وإنما خصو يتقاسم كليا ومطلقا جميع الأعمال المنزلية. وكيطالبوا في نفس الوقت بأجرة شهرية عن الحمل، عن الولادة، عن تربية الأطفال، وعن الأجرة مقابل الأعمال المنزلية اللي دائما كتكون ضعف ما يقوم به الزوج.